عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا فكن فيها مجدا واستبق لجنان. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. في هذه الأيام المباركة 10 ذي الحجة ذكرنا في السابق أنها أفضل أيام الدنيا والعمل الصالح فيها أفضل من الجهاد في سبيل الله. بقينا ما هي الأعمال التي تتأكد في هذه الأيام؟ أعظم عمل على الإطلاق وهو من أعظم الأعمال قال الرسول صلى الله عليه وسلم، وخصه الرسول بنفس هذا العمل خصه بذاته في هذا العشر، قال فأكثروا فيهن من التهليل والتحميد والتكبير. وهي عبادة جليلة يستطيع الإنسان يأتي بها في أي وقت، في ليل في نهار في سائر الأعمال في سائر الأوقات، يعني يجيبها في سائر الأحوال، وهو راقد وهو في الطريق وهو في السيارة وفي البيت، يستطيع أن يحرك هذا اللسان ويشغله بذكر الله سبحانه وتعالى في هذه الأيام. أكثر فيها من التهليل والتحميد والتكبير، ويردد الإنسان كثير اللهم أعني على ذكرك وعلى شكرك وعلى حسن عبادتك، لأن الذكر هو توفيق من الله، أسأل الله يجعلنا من الذاكرين. ولذلك الذكر الإكثار من التهليل والتحميد والتكبير، كما في حديث قال يا رسول الله ذهب أهل الدثور بالأجور والنعيم المقيم، قال ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تدركون به من سبقكم وتسبقون به من بعدكم؟ قالوا بلى يا رسول الله. قال التسبيحات التي بعد السلام، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، فيها كرامات كثيرة هذه الكلمات العظيمة. أول شيء أنه اللي يأتي بهذه 100 مرة سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يعطيها الله الفضائل التي يعطيها على من يردد لا إله إلا الله 100 مرة، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، من يرددها 100 مرة يعطيها الله ما يعطي من يردد لا إله إلا الله وحده لا شريك له. الثانية إنها كلمتان خفيفة على اللسان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أيضا إنها صلاة كل شيء وبها يرزق كل شيء. اللي يقول سبحان الله وبحمده تغرس له نخلة في الجنة، ما زي النخل هذا اللي في الدنيا. النخلة في الجنة جذعها ذهب وثمرها له 5 صفات. نقف عند هذا القدر. أسأل الله يجعلنا من الذاكرين، أسأل الله يجعلنا من الذاكرين ومن الشاكرين ومن الحامدين ومن الصوامين القوامين المجتهدين في طاعة رب العالمين. هي أفضل الأيام في الدنيا فكن فيها مجدا واستبق لجناني. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان، فضل الإله